اهلا وسهلا، كي دايرين البنات؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي احسن الاحوال. فيديو جديد، فيديو ديال برومو. عندي لكم برومو زوينه في لي ساك اللي كانوا نورمالمون 100 درهم. داكشي اللي بقى عندنا فيهم غنخلي لكم 80 درهم البنات. خليكم معايا اكيد واكتشفوا معايا شنو هما الموديلات، وغيكونوا عندي دي برومو في لي ساكادو اللي بقاو حتى هما غنقدمهم لكم في هذا الفيديو، وغنوريكم شنو مازال في البروموسيون ديال لي ساك اللي كنت حطيت لكم لا سيمين اللي فاتت. المهم خليكم معايا واكتشفوا لا فيديو. قبل ما نبدا لا فيديو ديالي نعاود نذكر بالنات الناس اللي كيجيو عندنا للمحل. حنا كنتواجدوا في جوهره سيدي مومن اون فاس مع مسجد جوهره. كنعاود ناكد مسجد جوهره ماشي مسجد الرحمه. اللي جاي الشارع الكبير جوهره ما تمشيوش حتى للرومبوان، يكفي انكم غير توصلوا لا بنك اوف افريكا، سواء كنتو جايين في طاكسي يحطكم حتى لا بنك اوف افريكا ما يزيدش بكم حتى للرون بوين، سواء كنتو جايين موتوريزي لا بنك اوف افريكا شوكيه دخلوا مع ديك الزنقه نيشان كتلقاو جامع جوهره. يعني علاش كنعاود نعت لكم مين كنطيح في الشيكه اللي غلطت في النت. سي بون البنات، شكرا يعني للناس اللي كيجيو عندنا واكيد مرحبا بكم. والنعت راه كاين في جوجل ماب، يعني اللوكاليزاسيون ديال المغازان راه تلقاوها في جوجل ماب. راه خليت لكم اللين في الفيديو اللي فايت في صندوق الوصف، وحتى في هذا الفيديو غنخلي لكم اللين ديال المغازان في جوجل ماب في صندوق الوصف. يلا البنات نتوكلوا على الله. البنات اول ديزاين في الفيديو ديالنا ديال اليوم هذا الموديل اكثر من رائع اللي نورمالمون بروموسيون 100 درهم، اليوم برومو غير 80 درهم. الحله ديالو هكا كتلقاو هنا بوش بالسلسله. شوف بوشيت زوينه بزاف، باقي فيها 3 ديال الالوان. النوار بلاتي نسدها لكم هكا لا كولور نوار، لا كولور كراميل، لا كولور بيج. فيها 4 ديال الالوان البنات ماشي 3. بيج فونسي، وفيها لا كولور اللون الازرق. وندوز معكم الديزاين اخر. بالنسبه لهذا الديزاين بقات فيه بياسه وحده في هاد لا كولور نوار، وداخل فيه هاد اللون هذا بيج. شوفوا ها البوندوليير. وكاين هاد الموديل متوفر فيه جوج ديال الالوان، لا كولور روج ولا كولور. دائما 80 درهم 80 درهم بري ا نو با راتي. هاد الموديل بقات فيه بياسه وحده في لا كولور روج، كتجي فيه هاد لاسين هنايا، كيجي فيه هاد تريسي. شوف منين كتحلوه كتلقاو بوش بالسلسله. كاين هنا بوتي بوش في الخلف. بالنسبه لهاد الديزاين هذا بقى متوفر فيه 3 ديال الالوان. هاد لا كولور روز بال، شوفوا الحله ديال الساك عاد كيجي فيه هنا بوش بالسلسله. وكاين فيه لا كولور روج ولا كولور ارجونتي، 3 ديال الالوان. شوفوا معايا البنات بالنسبه لهاد الديزاين بقات عندنا فيه بياسه وحده في هاد لا كولور فير، موديل اكثر من رائع. كتجي فيه هاد لاسين هنايا، ومين كتحلوا الساك كتلقاو فيه بوش كبير بالسلسله، عاد فيه دو بوش لداخل. البوندولير ديالو كتجي سنيسله، لا بارتي اللي في الكتف كتجي فيها باندا بالسيميلي كوير. والثمن 80 درهم 80 درهم 1600. وندوز معكم لثاني ديزاين، هو هذا الموديل الرائع. شوفوا مين كتحلوه كتلقاو عاوتاني بوش بالسلسله. دائما هادو اللي كيكون فيهم هكا لسان
راه كيكون فيهم ان اوتر بوش بالسلسله باش تعرفوا، راه ما كيكونش يعني بلا سلسله، عاد كتلقاو بوش في الخلف بالسلسله. بالنسبه لهاد الديزاين متوفر جوج الالوان، فيه هاد البيج كلير وفيه هاد البيج كريمي ابريكو، يعني مش ماشي. ديزاين اخر شوفوا معايا، موديل رائع وبقى فيه 3 كولور. هذا كتلقاو هنا بوش بالطرطاقه لاسين ديال لا مارك، عاد بوش هنا بالسلسله وبوش في الخلف بالسلسله. هذا كيف قلت لكم فيه 3 الالوان، كاين هذا اللي وريتكم ومتوفر فيه لا كولور روز و لا كولور فير، 3 ديال الالوان. ندوزو لاخر ديزاين في الموديلات ديال 80 درهم اللي هو هذا الموديل. بقى متوفر فيه جوج بياسات، بياسه في لا كولور روز هذا كيف شفتوا فيه البوندولير، و بياسه في لا كولور روج، والثمن 80 درهم. شوفوا معايا هذا الحله ديالو، هنا بوش كبير، عاد كتلقاو بوش صغير بالسنسله، وهذه هي البوندولير كتجي سنيسله وفيها الحطه ديال الكتف بالسيميلي كوير. الالوان كاين هاد لا كولور، وكاين الجون موطارد والمارو، جون موطارد والمارو. موديل اخر اكثر من رائع، بقى متوفر فيه بياسه وحده في لا كولور روج، راه فيه دوبل بوندولير، فيه هذه اللي كتجي هكا سنيسله، عاد كتلقاو فيه البوندولير الطويله اللي هي هذه بالسيميلي كوير في لا كولور بوردو في نفس لا كولور ديال الصاك. وكاين لا كولور روج في هذا الموديل، هذا بقات فيه بياسه وحده الحله ديال الصاك، وهنا بوش كبير بالسلسله الحطه ديال الصاك. كيدوز معكم البنات الديزاين اخر، شوفوا معايا هذا الموديل الرائع، بقى عندنا فيه جوج بياسات، بياسه في لا كولور كوراي دائما مع 150 درهم، وبياسه في لا كولور جون موطارد. هذا راه كيجي فيه بوش هنا بالسلسله، شوف، وكيجي دو بوش هنا كبارين، ها واحد وهاد الثاني، وبوش في الخلف، والثمن 150 درهم. هاي البنات هاد الموديل هذا بقى متوفر فيه جوج الالوان، لا كولور روج و لا كولور روز، الثمن دائما 150 درهم. شوفوا معايا هاد الموديل بقات فيه قطعه واحده في لا كولور بلو، وهذا الموديل هذا بقى فيه جوج بياسات، وحده في لا كولور روج والثانيه في لا كولور بيج. هاد الشيء كيجي سبور، كيجي رائع في الهزه البنات. ندوز معكم ديزاين اخر غيبقى لكم البنات 150 درهم. بقى عندي فيه 4 ديال البياسات، لا كولور بوردو، لا كولور كاكي و لا كولور كامل. كيجي دوبل فاس البنات، هاد الفاس كيجي سامبل، وهذا فيه لاسين ديال لا مارك، وكاين فيه هاد لا كولور توركوا بلو توركوا، وراه فيه دوبل بوندولير، فيه هاد السميطه القصيره، وكاين فيه البنات حتى السميطه الطويله، يعني تقدروا تلبسوه هكا في الكتف وتقدروا تلبسوه هكا طويل. مرحبا بصحه. شوفوا معايا البنات بالنسبه لهاد الديزاين اللي في لا كولور روج، راه فيه حتى لا كولور جون. هاد الديزاين حتى هو 150 درهم، متوفر فيه جوج ديال البياسات. ها الاولى شوفوا القاع ديال الصاك راه ما تهزوه في الصاك، ديزاين رائع فيه لا كولور جون ولا كولور روج، جوج ديال البياسات فقط. بري دو بروموسيون 150 درهم، 3000 ريال.
موديل اخر دائما مع 150 درهم متوفر فيه جوج الالوان البلو و لو جو. هاد الفيديو البنات غنحاول نعطيكم كاع لي ساك اللي باقيين في البرومو، بالاضافه الى دي زارتيكل غتشوفوهم برومو لاول مره، بحال لي ساك اللي وريتكم الاولين ديال 80 درهم و لي ساك هادو حتى هما غندوزهم لكم ان شاء الله في هاد لا فيديو. وهذا الديزاين اللي غيكون اخر موديل في الكوليكسيون ديال 150 درهم، بقى فيه جوج البياسات، هذا المو فونسي و لا كولور نوار في البوندولير. هنا طرطاقه بوش بالسلسله و بوش في الخلف بالسلسله، وكيف قلت لكم الثمن 150 درهم وندوزو البرومو ديال 180 درهم. نبدا معكم باول ديزاين في البرومو ديال 180 درهم. هذا الموديل رائع، بقات فيه بياسه وحده. ديزاين اخر اللي هو هذا حتى هو بقات فيه بياسه وحده في لا كولور بوردو. وهذا الموديل الرائع اللي كيجي فيه هاد البارتي بالفوغور بقات فيه بياسه وحده في لا كولور فير بوتوي. هاد الديزاين ضروري نحلو لكم نكتشفوا انصومبل. شوفوا معايا البنات، شوفوا بعدا غير الحله ديال الساك، وكتلقاو فيه هنا بوش كبير بالسلسله القاع ديال الساك. موديل روعه، والثمن في ديال البرومو 180 درهم. ندوز معكم ديزاين اخر. شوفوا لي هذا الموديل الرائع، برومو 180 درهم، بقى متوفر عندنا فيه 3 بياس، لا كولور كاكي، لا كولور بوردو. في هذا الديزاين اللي كيجي داخل فيه هاد لابارتي اوندان، ولا نفس الديزاين اللي هو كيجي فيه بحال قلتو فيرسيون 1 فيرسيون 2 اللي كتجي هكا كامله بالسيميلي كوير، اللي كتجي فيها هاد البارتي اللي وريتكم اوندان. شوف هاد البارتي هادي. ندوز معكم لهاد التحفه، بياسه وحده لا كولور روج. شوفوا لي هاد الديزاين حتى هو بقى عندنا فيه جوج بياسات، لا كولور موطارد ولا كولور كاكي. تا شنو كاتبين فيه في التيكي باش نقول لكم اللون كيف ما كاتبينه. بالنسبه لهاد الديزاين كيجي فيه دو بوش بالسلسله، بوش القدام وبوش هنايا. شوفوا لا ديفيرونس، هنا كتلقاو نفس لون الساك، وهنا كتلقاو بلا كولور ارجونتي، وهنا عندنا بوش صغير بالسلسله والبوندولير طويله. شوفوا لي هذا الموديل الرائع، حتى هو بقى متوفر فيه قطعتين، وحده في لا كولور موطارد والثانيه في لا كولور فير. شوفوا معايا البوندولير، خاصني نبعد ليكم باش يلا يبان لكم الساك كامل، سيرتو مين نكبروا البوندولير. هنا لا كولور كيف قلت لكم موطارد، وهنايا لا كولور فير. شوفوا لي هاد الديزاين حتى هو بقى متوفر عندنا فيه قطعتين، لا كولور فير و لا كولور روج. فكره كثر على الديزاين. هنا كيجي بوش طرطاقه، بوش بالسلسله، بوش كبير، كتلقاو لاسين لامار، كتلقاو بوش اخر لداخل، هنا بوش صغير والبوندولير طويله. ها نتوما البنات هاد الديزاين بقات فيه بياسه وحده في لا كولور اورانج، كتجي فيه هاد القبطه د اليد. من كتحلوا الساك كتلقاو البوندولير طويله، كتجي فيكس هنا في الجنب، وكاين بوش كبير بالسلسله. ديزاين اخر اللي هو هذا، ديزاين اخر بقى متوفر عندنا فيه قطعتين، لا كولور موف و لا كولور بوردو.
البوندوليير الطويله ها هي، هنا بوش بالسلسله وبوش هنا في الخلف. شوفوا لي البنات هاد الديزاين كولور بوردو و 880 درهم. شوفوا معايا بالنسبه لهذا الموديل هذا بقى متوفر فيه بياسه وحده في لا كولور روج. هذا راه كيجي كبير البنات ماشي صغير. هذا الموديل هذا بقى متوفر فيه 3 بياسه البنات، 3 قطع. الاولى في هاد لا كولور مارون، كاين فيه لا كولور نوار و لا كولور بوردو. شوفوا معايا البنات تفاصيل كثر على هذا الصاك. كتلقاو فيه 3 بوش لداخل، عاد السنسله، وهذا الديزاين كيجي رائع في الصاك. ندوز معكم ديزاين اخر. شوفوا لي هذه القطعه بقات فيها بيسه وحده 180 درهم. هذا الموديل حتى هو 180 درهم بقات فيه بيسه وحده. وهذا الموديل بقى عندنا فيه قطعتان، وحده في لا كولور بيج والثانيه في لا كولور بلو. حتى هو نفس لي ديتاي، كتلقاو بوندوليير طويله وكتلقاو السلسله في السده ديال الصاك من الداخل، وهذا زايد بهذه القبطه ديال اليد. ندوز معكم ديزاين اخر. شوفوا معايا هذا الموديل هذا دائما 180 درهم متوفر فيه ما شاء الله. هذا الموديل كنجمنا فيه كونتيتي كثيره وبعناه بلا برومو، وبعناه في البرومو مازال باقي الخير. لا كولور بلو، لا كولور غرين فونسي، لا كولور نوار، موف ولا كولور مارون. شوفوا معايا البنات بالنسبه للتفاصيل ديال الصاك، ملي كتحلوه كتلقاو اكيد بوش بالسلسله، وكاين بوش بالسلسله لداخل اخر، وهنا بوش في الخلف. شوفوا معايا الصاك نورمالمون 230 درهم، دابا في البرومو 180 درهم. شوفوا معايا ديزاين اخر 180 درهم بقى متوفر فيه بياسه وحده في لا كولور بوردو. كيجي فيه بوش بالسلسله لداخل، كتجي فيها الطريقه ديزاين زوين، ولا فورم ديالو يعني على ما تهزو فيه لا فورم ديالو كتجي متوسطه. ندوز معكم مع ديزاين اخر في لي ساك سبور. هذا الموديل رائع متوفر فيه 2 كولور، لا كولور مارون كاكي و لا كولور بوردو. كيجي فيه كيف كتشوفوا دوبل بوش بالسلسله والبوندوليير. معكم البنات لي ساك بروموسيون 200 درهم. شنو مازال متوفر عندنا فيهم؟ شوفوا معايا هاد الديزاين باقي فيه 2 بياسات، قطعه في لا كولور جون موطارد والقطعه الثانيه في لا كولور نوار. هاد لي ساك كيجيو فورما صغيره وديزاين زوين. ندوز معكم ديزاين اخر. هاد لي ساك اللي كيجيو فيهم ديغراداج ديال 2 كولور، المارون او الطوبي او النوار والغري او البوردو والنوار. هادو 200 درهم. هادو دي ساك الفورمه ديالهم كبيره البنات، واليديده ديالهم طويله يعني كيجيو اليز في الكتف. وكاين هاد الديزاين بقات فيه قطعه وحده في لا كولور بلو، وهاد الموديل بياسه وحده في لا كولور روز. هاد الموديل بقى متوفر عندي فيه قطعتان، وحده في لا كولور روز والثانيه في لا كولور روج، وكيجي داخل فيها هاد البارتي كروكو بلا كولور نوار. من كتحلوه كتلقاو دوبل بوش بالسلسله، بوش الاول بوش الثاني وفي البوندوليير الطويله. دوز معكم البنات الديزاين اخر. شوفوا معايا هذا الموديل هذا حتى هو برومو 200 درهم متوفر فيه 3 بياس، لا كولور روز، لا كولور بيج و لا كولور نوار. دائما 200 درهم. شوفوا معايا بالنسبه لهذا الموديل بقات فيه قطعه واحده في لا كولور روز 200 درهم. اما بالنسبه لهذا الديزاين متوفر عندنا في قطعتين، هاد لا كولور توركوا
ولا كولور كيكي. كيف شفتوا البوندولير ديال الساك كتجي على شكل السمسله، والبارتي اللي كتجي على الكتف بالسيميلي كوير. من كتحلوا الساك كتلقاو بوش كبير بالسلسله، ساك لا فورم ديالو موين، والتفاصيل ديالو رائعه. شوفوا لي هاد الديزاين تا هو برومو 200 درهم. بقى عندنا فيه قطعتين، وحده في لا كولور بوردو والثاني في البيج، البيج بال، بيج اللي كيجي شويه غوزي. موديل زوين، كتجي لا فورم ديالو مستطيله. اما بالنسبه لهاد الديزاين بقى نشوف عندنا فيه قطعتين، الاولى في لا كولور روج والثانيه في لا كولور فير فونسي. موديل زوين، لا كاليتي ديال السيميلي كوير رائعه، يعني كتحسوا بالساك راه كاليتي في الهزه. لي غارنيتور شوفوا معايا التفاصيل ديال الساك، ومن كتحلوا اكيد كتلقاو بوش بالسلسله، بوندوليير فيها زياده ونقصان، او بوش خفيف في الخلف. اما بالنسبه لهذا الموديل حتى هو بقى نشوفوا عندنا فيه قطعتين. هاد الديزاين زوين بزاف، كتجي فيه هاد البارتي اون كروكو، وهنا مات دوبل كولور. كتلقاو لداخل فيه بوش هكا محلول، عاد بوش بالسلسله، وبوش في الخلف بوندوليير طويله. اللون الاول واللون الثاني دائما 200 درهم. شوفوا معايا موديل اخر، بقات عندنا فيه قطعه واحده في لا كولور نوار. هادو دي بوشيت فورما صغيره. هاد الموديل الثاني حتى هو بقات فيه قطعه واحده في لا كولور نوار، كيجي امبريمي كيف شفتوا دوبل كولور. وبالنسبه لهاد الموديل الرائع حتى هو بقات فيه قطعتين، قطعه في لا كولور روج والثانيه في لا كولور كيكي. دائما مع البروموسيون 200 درهم. ديزاين اخر ديال لا مارك شونطال، بقى متوفر فيه دو بيس. هذا البنات راه فيه 3 بوش. شوف حتى ملي كتسدوا الساك كيبان لكم هنا تفاصيل كو ديجا راه فيه 3 بوش. هانتوما بوش الدخلاني بالسلسله، ولي زوطخ بوش هكا محلولين. متوفر فيه لا كولور موطارد ولا كولور كراميل. شوفوا لي عاوتاني هذا الموديل تا هو برومو 200 درهم. بقى فيه قطعتين، ولا في لا كولور نوار والثانيه في لا كولور بوردو. وندوزو لديزاين اخر. شوفوا معايا هذا الموديل الرائع، متوفر في 3 الالوان. كتجي فيه هذا البارتي اوندا تريسي. شوف تريسي، هنا بوش بالسلسله، بوش كبير هنايا، ولا بارتي الخلف يعني الحطه د الساك كامله بالسيميلي كوير، ميم البوندوليير. بالنسبه للالوان فيه لا كولور بوردو ولا كولور فير ولا كولور بلو، 3 الالوان. وندوز معكم لهاد الديزاين. هذه بوشيت كتجي لا فورم ديالها صغيره مجموعه، حتى هي بقى عندنا فيها 3 كولور، لا كولور فير، لا كولور بيج ولا كولور موطارد، جون موطارد. نعطيكم تفاصيل اكثر. شوفوا معايا الحله ديال الساك. ندوز معكم ديزاين اخر، بقات فيه قطعه واحده في هاد لا كولور قصبي اللي جديده، كتجي على شكل شين في لا كولور ارجونتي. البارتي اللي كتجي على الكتف كتجي بسيميلي كوير. ومازال متوفر هاد الساك الرائع، بقات فيه قطعه واحده في لا كولور بلو. وهاد الساك في لا كولور بوردو حتى هو بقات فيه قطعه واحده. لكم البنات لي ديزاين البرومو ديال 220 درهم. شوفوا معايا هاد الموديل الرائع 220 درهم، متوفر في 3 الالوان، لا كولور فير، لا كولور روز، وفيها البنات لا كولور مارو. 3 ديال الالوان 220 درهم. بالنسبه لهاد الديزاين بقى متوفر فيه قطعتين في لا كولور بوردو. هذا تا هو راه كيجي دوبل فاس كيجي فيه هاد السيل هكا، هاد لي غارنيتور بهاد الطريقه. والفاس الاخر كيجي كيف قلت لكم ديزاين ديفيرون. اللون الثاني الثمن دائما 220 درهم.
وندوز معكم موديل اخر غنتوفر عندي فيه قطعه واحده. هاد الصاك ضخم شوفوا معايا موديل زوين بزاف، بقات فيه بياسه وحده في هاد لا كولور كوراي. هذا نورمالمون 300 درهم، اليوم في البرومو 220 درهم. هذا راه ما شاء الله صاك واش من صاك. شوفوا لي هذا الموديل تا هو بقات فيه قطعه وحده لا كولور كراميل. الجديده كتجي ديزاين زوين بزاف بلا كولور بوردو. هذا الموديل تا هو بقات فيه قطعه وحده، دائما الثمن 220 درهم. هذا الموديل تا هو بقات فيه بياسه وحده، دائما البوندولير متوفره. وهذا الموديل البنات بقى متوفر عندي فيه جوج بياسات، بياسه في لا كولور بوردو والثانيه في لا كولور بلو. البوندولير كتجي هكا على شكل شين، كتزاد وتنقص. شوف ممكن طولوها وممكن تجي قصيره، والثمن دائما 220 درهم. ندوز معكم ديزاين اخر دائما 220 درهم. شوفوا معايا هذا الموديل الرائع. هذا فيه هاد القبطه اليد وفيه البوندولير الطويله، فيه 4 ديال الالوان، لا كولور كراميل، لا كولور مارون، لا كولور بوردو و لا كولور نوار. 4 ديال الالوان، الثمن دائما 220 درهم. وهذا الموديل هذا متوفر فيه قطعتان، الاولى في لا كولور روز والثانيه في لا كولور كراميل. البوندولير طويله في لا كولور نوار ها هي. شوفوا معايا هاد الديزاين دائما 220 درهم، متوفر فيه ثلاثه الالوان، هاد لا كولور فير و لا كولور بوردو وفيه لا كولور نوار. ندوز معكم البنات لي ديزاين ديال 250 درهم. شوفوا لي هذا الموديل بقات فيه بياسه وحده، هذا حتى هو بياسه وحده في لا كولور بلو. وهذا الموديل الرائع بقات فيه بياسه وحده في هاد لا كولور. شوفوا معايا ستيل اخر 250 درهم دائما. وهذا الموديل حتى هو 250 درهم بقات فيه قطعه وحده. شوفوا معايا البنات بالنسبه لهذا الموديل متوفر فيه لا كولور بلو، لا كولور نوار، لا كولور بوردو، لا كولور مارون. ديما مع 250 درهم. شوفوا لي هذا الموديل بقات فيه بياسه وحده. شوفوا معايا البنات هاد لي ديزاين كاملين اللي غنوريكم غيبقاو لكم 250 درهم، 250 درهم. هذا بقى متوفر فيه 3 كولور، بلو والبوردو ولا كولور فير. دائما مع 250 درهم. شوفوا لي هذا الموديل بقى متوفر فيه 3 بياس، لا كولور بوردو داخل فيه نوار كراميل بالموطارد و لا كولور موطارد بالكراميل. هاد الديزاين بقات فيه بياسه وحده البنات 250 درهم. وهذا الموديل متوفر فيه جوج الالوان، هذا اللون الاول واللون الثاني. ندوز معكم ديزاين اخر. شوفوا معايا هذا الموديل متوفر فيه 3 بياس، 3 الالوان، وراه فيها البنات حتى البلاصه ديال البوندولير الطويله. كنحاول في هذا لا فيديو باش ما يجيكمش طويل، ما نعطيكمش بزاف ديال التفاصيل، مي راه ديجا لي ديتاي راه عطيتهم لكم في الفيديو الاول. هذا غير بالنسبه للناس اللي ما شافوش ولا الناس اللي مازال انتريسي بلي ساك برومو وبغاو يعرفوا شنو مازال متوفر. معكم ديزاين اخر دائما 250 درهم. شوفوا معايا
هذا الموديل تا هو متوفر في 4 ديال الالوان. اللون الاول، اللون الثاني، هذا راه كتجي فيه هاد البوندولير هكا طويله، وفيه البوندولير طويله اللي طول من هكا، وفيه هاد اللون، و لا كولور نوار اللي كتجي ميلونج بالغري. ديزاين اخر دائما 250 درهم، حتى هو متوفر بجوج الالوان. هذا اللي كيجي داخل فيه البارتي بلو روز، وهذا اللي كتجي فيه داخل فيه بالموطارد. شوفوا معايا البنات ديزاين اخر، هذا بقى فيه جوج الالوان، اللون الاول واللون الثاني. هذا اللي كتجي فيها البوندولير العريضه، وكتجي فيه هاد الثانيه الرقيقه اللي كتجي طويله. موديل اخر دائما 250 درهم، متوفر في لا كولور بوردو وفي لا كولور فير. هاد الفير تيركوا اللي كيجي بين البلو والفير. بالنسبه لهاد الموديل بقات فيه بياسه وحده في هاد الميلونج هكا. كاين هذا حتى هو بقات فيه بياسه وحده في لا كولور بوردو، وهذا غيكون اخر ديزاين في البرومو ديال 250 درهم. وندوز معكم لي ساكادو البنات. ومع البرومو ديال لي ساكادو نبدا معكم باول ديزاين. شوفوا لي هذا الموديل الرائع ستيتو. هاد ساكادو اليوم في البرومو غيبقى لكم 170 درهم. هنا نورمالمون راه فيه 250 درهم. هذا ديال لا مارك دافيد جونز. شوف، والالوان عليكم السلام دخلي اختي مرحبا. والالوان اللي متوفرين في لا كولور اورانج، لا كولور فير، هاكا نستافد، لا كولور جون موطارد. انا تقولي لي نقول لك اسماء. لا كولور جون موطارد، وفيه لا كولور نوار. صافي هذا متوفر في 4 ديال الالوان. وكيف قلت لكم اليوم في البرومو غيبقى لكم 170 درهم برومو ان با غاتي. ندوز معكم ديزاين اخر دائما لا مارك دافيد جونز. هذا نورمالمون 300 درهم، كنا بعناه 250 درهم الثمن الاخر. اليوم في البرومو غيبقى لكم 200 درهم. فيه 4 ديال الالوان. هذا اللون هذا ميلونج د موطارد المارون والنوار. هذاك اللي كاين اختي. هانتوما البنات ثاني لون او ميلونج دو كولور في الفير الكامل والنوار. وهذا في المارون بالكروكو والكاكي والنوار. وكاين هذا كله اون نوار، حتى هو كتجي فيه هاد البارتي كروكو والساك كامل بلا كولور نوار. هادو كيف قلت لكم غيبقاو لكم 220. شوفوا معايا البنات بالنسبه لهاد الموديل تا هو برومو 80 درهم. شوفوا معايا البنات هاد الموديل هذا تا هو غيبقى لكم برومو 170 درهم. متوفر فيه لا كولور جون موطارد ولا كولور كوراي. هادو ديال لا مارك دافيد جونز. موديل زوين بزاف، لا كاليتي ديال السيميلي كوير. شوفوا معايا يا سلام. شوفوا معايا هذا بقات فيه بياسه وحده غتبقى لكم 100 درهم البنات. بياسه وحده في لا كولور روج. هذا راه فيه السلسله عاد الطرطاقه. هذا الموديل هذا غيبقى لكم 200 درهم. هذا نورمالمون 270 درهم. كيجيو فيه دوبل بوش بالسلسله. هاد الديزاين البنات تا هو غيبقى لكم 200 درهم. فيه لا كولور بلو وفيه لا كولور نوار. معكم هاد الساكادو. شوفوا هاد الساكادو البنات راه لافون ديالو كبيره. هذا راه يصلح للسفر للبيسي، الناس اللي عندهم يعني الكتوبه بزايد. هذا راه ما تهزوه فيه. ومتوفر في جوج الالوان، فيه لا كولور نوار وفي لا كولور بيج. عرفتي ما شاء الله فيه بزاف ديال لي بوش. هيا لا كولور بيج دائما مع نفس الموديل، والثمن بروموسيون 200 درهم. موديل اخر 200 درهم بقات فيه بياسه وحده في لا كولور مارون. هذا هو ديزاين زوين. ندوز معكم لاخر ديزاين في البروموسيون ديال الساكادو. شوفوا معايا الديزاين اللي ماشي بزاف باش جبنا لكم، تا هو اليوم غيبقى لكم في البرومو
230 درهم، 230 درهم، يعني ثمن جد مناسب. هنا نورمالمون البنات راه داير 320 درهم. اليوم في البرومو غيبقى لكم 230 درهم. شوفوا شحال ناقص لكم فيه. ديجا راه كنعطيكم دي بون بري ليكم، واليوم عاوتاني ثمن جد مميز. هنا لا كولور نوار كيجي فيه هاد البارتي هكا بومبي، شوف غونفلي، وفيه لا كولور فير. ثلاثه ديال الالوان. وسهلا غنقول لكم السلام عليكم، نتلاقاو ان شاء الله في اقرب وقت مع شي حاجه سبيسيال دائما من ماغازان كونفور اليغونس. غنخلي لكم رقم الهاتف، في ممكن تواصلوا معنا اكيد على حساب لي كوموند.